الدرس السابع: إعلان في الغابة. في صبيحة أحد أيام الصيف الحارة، خرجت كل طيور الغابة تبحث عن الظل والماء، وتحت ظل شجرة تين كبيرة احتمت الطيور من أشعة الشمس الحارة. قرأ الغراب إعلاناً ملصقاً على جذع الشجرة: ثعلب الغابة يحيي جميع الطيور ويدعوها لسماع أغانيه الجميلة. ما أجمل غنائي أيتها الطيور. قالت الببغاء: لم أسمع أن ثعلباً يجيد الغناء. قالت الدجاجة: لنذهب ونستمع لغناء الثعلب. لكن الحمامة قالت: هذه حيلة من الثعلب، وكيف نصدقه وهو عدونا وقد أكل كثيرا من الطيور؟ لم تستمع الطيور إلى كلام الحمامة، فذهبت إلى حفلة الثعلب يتقدمها ديك مغرور. قال الديك: لقد جئنا لنستمع إلى أغانيك الجميلة بشرط ألا تعتدي علينا. وافق الثعلب على ذلك، وطلب من الديك أن يصافحه، فمشى الديك متباهيا ليعانق الثعلب، فانقض عليه الثعلب وافترسه، فهربت الطيور نادمة على تصديق عدوها الماكر.